السلام عليكم ورحمة الله. تحية طيبة للجميع. النهاردة هنتكلم عن شخصية تؤيد نظرية الأرض الكروية، لكن للأسف الشخصية دي لا عندها علم في الدين، ولا عندها علم في النظريات العلمية، ولا عندها علم في أي شيء حتى في مجالها. اللي يمتلكه إنه هو عنده قناة، وطالما عنده قناة وفي ناس بتسمع له يبقى لازم يهبط. بس المرة دي هو حاول يهبط عشان يثبت ان الارض كروية، سلم نفسه بكل غباء. وبعد الحلقة اللي هو عملها دي وبكلامه ده لم يدع فرصة لأي أحد محاولة الاستشهاد بعلماء المسلمين مرة أخرى، محاولة الاستشهاد على ان الارض كروية. تعالوا نشوف هو سلم نفسه ازاي، وازاي لم يدع فرصة لأي أحد بعد كده الاستشهاد بكلام علماء المسلمين على إن الأرض كروية، ولكن بعد الفاصل. أول غلطة صابر مشهور غلطها هو إنه حط معيار للنقاش، والمعيار ده أي شخص عاقل بيقول إن الأرض كروية لا يمكن إن هو يحط المعيار ده، لأن أي حد بيقول إن الأرض كروية يعلم إنه لو وضع المعيار اللي صابر مشهور حطه هيعرف إنه هيدخل في الحيطة. تعالوا نشوف المعيار اللي هو حطه. فهل القرآن قال الأرض مسطحة؟ وهل وكالة ناسا هي التي ادعت أن الأرض كروية؟ يبقى هو كده بيقول إن المعيار بتاعنا إن يكون القرآن أو الحديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم هما من يقولان إن الأرض كروية. يبقى أي حد هيقول إن الأرض كروية ولا الأرض مسطحة ملزم إنه يستشهد بكلام الله أو كلام رسوله صلى الله عليه وسلم. وطبعا هو حب يضيف من عنده ويدينا هدية صغيرة، إنه يعترف إن العلم مزيف أو يستخدم كثيرا لتزييف الحقائق. ويقولون تعلم أن العلم مزيف، أو بيجري استخدام العلم في أمور مزيفة، وفي الواقع هذا صحيح، يجري استخدام العلم كثيرا في أمور مزيفة. طبعا في هنا مصيبة في وسط الكلام. لو ناخد بالنا هنلاقيه بيقول: هل وكالة ناسا التابعة للماسونية تقول إن الأرض كروية؟ وهل يقول القرآن إن الأرض مسطحة؟ فهل القرآن قال الأرض مسطحة؟ وهل وكالة ناسا هي التي ادعت أن الأرض كروية؟ هنا أصبحنا بنقارن بين كلام وكالة ناسا أو وكالات الفضاء وبين كلام الله. السؤال هنا بقى: هل وصلنا إلى هذا الحد من الاستهانة بكلام الله ليوضع في مقارنة مع وكالات الفضاء؟ شوف بقى، علشان يثبت أن الأرض كروية لم يأتي بكلمة واحدة من كتاب الله ولا كلمة واحدة لرسول الله. أمال عمل إيه؟ راح جاب كلام علماء، وفي الاخر خالص وهتشوفوها في اخر الفيديو انه بيقول بعد ما يستشهد بكلام علماء هيقول: احنا كده قلنا ان ربنا بيقول في القرآن وفي حديث الرسول صلى الله عليه وسلم ان الارض كروية. فيتضح لنا أنه من القرآن والسنة وتفسير علماء المسلمين أن الأرض كروية. اكيد هلاقي حد هيرد عليا ويقول لي: ما هو دول علماء ومفسرين لكلام الله وكلام رسوله. هقول لك تعالى نشوف مثال تاني عشان نفهم اكتر. عندنا علماء حاليا مفسرين يقولون بان نظرية التطور مفسرة او مثبتة بالقرآن، واخرين بيقولوا ان الثقوب السوداء مثبتة من القرآن، واخرين بيقولوا ان البيج بانج مثبت من القرآن، وان التوسع بتاع الكون مثبت من القرآن. ولو فضلنا على تحريف الآيات بهذا الشكل ممكن نثبت ان الكلبة لايكا اللي طلعت القمر مثبتة من القرآن، وممكن نقول ان اصحاب الكهف هم رواد الفضاء. مش الصاروخ عامل زي الكهف؟ يبقى دول اصحاب الكهف ولا لا؟ اصل ربنا بيدي اشارات، ولما تيجي تقول له كلامك غلط هيرد عليك ويقول لك: انت ايه فاهمك في التفسير؟ اللي خلى واحد زي امين صبري يقول ان ياجوج وماجوج هما الانشطار الذري وانشطار النواة. ايه ده؟ احنا ايه اللي دخلنا في الهبد التاني؟ خلينا في الهبد الاولاني. تعالوا نرجع لهبد صابر مشهور. تعالوا نأيد وراه كده الطرح اللي هو طرحه من علماء المسلمين. شوف، ابن خلدون يقول في كتابه المقدمة: شكل الأرض كروي، وهي محفوفة بعنصر الماء كأنها عنبة طافية عليه. ابن خلدون بيقول ان الارض شبه العنبة الطافية على سطح الماء. هنا عالم مسلم اسمه إبراهيم بن سعيد السهيلي الوزان. هذا العالم المسلم هو في عهد دولة المرابطين،
وعمل هذا النموذج موجود في متحف اللوفر بباريس. إبراهيم ابن سعيد الوزان عمل نموذج للأرض الكروية وموجود في متحف اللوفر. مش عارف ايه الدليل اللي هو قدمه، بس يعني هنا شيخ الإسلام ابن تيمية في كتابه مجموع الفتاوى المجلد السادس صفحة 587، وهو قال إن الأرض كروية، بل إن كل الكون كروي، وأن الكرسي كرسي الرحمن في قوله تعالى وسع كرسيه السماوات والأرض، فقال معناه إن كرسي الرحمن في العرش، الكرسي هو يحيط بالسماء والأرض، والسماء والأرض كل السماوات كل الكون قرى. وبعدين بيتكلم عن عرش الرحمن إنه جرم، يعني جرم سماوي آخر فيه الملائكة. شيخ الإسلام ابن تيمية قال إن الأرض كروية، وراح مزود من عنده إن الكون كروي وإن العرش كمان كروي. عشان محدش يزود علينا قال إن عرش الرحمن جرم في السماء وفيه الملائكة. يلا يا عم. تفسير الرازي فقال ثبت بالدلائل أن الأرض كروية، فكيف يمكن المكابرة فيه؟ وقال إن الأرض جسم عظيم، والقرى إذا كانت في غاية الكبر كان كل قطعة منها تشاهدها كالسطح. الرازي قال إن الأرض كرة، وإذا كانت الكرة في غاية العظمة فإن كل جزء منها يكون كالسطح. طبعا الرازي هنا لو فاهمين هندسة كويس هنلاقيه إن هو عمل شكل هندسي جديد. اتحدها إن الأرض كروية، فقال إن قوله تعالى وكل في فلك يسبحون، إن اسم الفلك في اللغة العربية يعني الاستدارة في لغة العرب. وبعدين استشهد بقوله تعالى أولم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها، والمهم بقى وما لها من فروج، يعني ليس لها في أي فتحات ولا زوايا. وما لها من فروج أي لا فرجة فيها ولا انفصال، هي متصلة الأجزاء الاستدارة فالانقطاع فيها. وقال إن هذا الوصف لا يمكن أن يتحقق إلا في القرى. ابن راسته استشهد بآية وما لها من فروج إن هي مستديرة مكورة، لأن لو ليها نهاية ده معناه إن هي فيها فروج. وده ممكن نفهم منه إن أنت لو وصلت لنهاية سور تقول إن دي شقوق في السور مش نهايته. وألف هذا الكتاب المخطوطة هي. وهنا عمل فصل بعنوان الكلام على صورة الأرض المسماة بالجغرافيا، وقال إن الأرض مدورة كتدوير القرى. نزهة المشتاق قال إن الأرض كروية ويحيط بيها الهواء، ومن حوالين الهواء ده النار. اقرأ كده بقية الكلام اللي هو كاتبه تحت في آخر سطر، هتلاقي إن الكلام ده مكتوب وهو مرضاش يقراه. طبعا قبل ما نكمل كلامنا أنا عاوز أفهم حاجة كويس قوي. كل دول قالوا إن السماء مستديرة وإن الأرض مستديرة، والعلماء اللي بينادوا بالكروية دلوقتي بيحاولوا يخلطوا ما بين الاستدارة وما بين التكوير، مع ان ابن تيمية في الكتاب قال ان التكوير هو التدوير، ولما قارن بين الاستدارة قارن بينها وبين المثلث والمربع. دي كلها اشكال ثنائية الابعاد. الكرة ثلاثية الابعاد ليها حجم، انما الاشكال الهندسية اللي هو قارنها ببعضها عشان نعرف هو قصده ايه، هو قارن اشكال ثنائية الأبعاد. طبعا صابر مشهور اعتمد نموذج خطأ وبعدين بدأ يفسر عليه التدوير. أيضا قال إن احنا بالعين المجردة بنعرف إن الأرض كروية. كيف؟ قال سطوع الشمس. قالوا نفترض إن الأرض مسطحة كما يقول العوام، ما الذي سيحدث؟ الشمس بتدور هكذا، الشمس بتدور حول الأرض لو افترضنا الأرض مسطحة. كله بيجيب النموذج المعلق في الفضاء للأسف لأن عقلهم أصلا معلق بالفضاء، فاكرين ان المشكلة كلها بين النموذج المسطح والنموذج الكروي ان ده قرص بيتزا طاير في الهواء وان دي بطيخة طايرة في الهواء. ولما حد يجي يناقشك على النموذج ده صدقني والله ريح نفسك وما تناقشوش، ده واحد عقله ركب كده خلاص. تفتكر هتقدر تناقشه بعقله ده؟ طبعا هو لحد دلوقتي ذكر ابن تيمية والرازي وابن راسته، وأيضا العالم المسلم ابن الجوزي. مش عارف مين ابن الجوزي ده، اسمه ابن الجوزي، ولكن ابن الجوزي ماشي خلينا ابن الجوزي. ويجي في النهاية ويقول كده يبقى القرآن بيقول ان الأرض كروية. فيتضح لنا أنه من القرآن والسنة
وتفسير علماء المسلمين أن الأرض كروية. انا مش عارف هو فاهم ان دول القرآن، ولا هم اللي كتبوا القرآن، ولا هم مجرد مفسرين يصيبوا ويخطئوا. هل هو معتقد ان عرش الرحمن كروي؟ مش عارف، يمكن. ولو وافقناه على ان احنا عاوزين نعتمد كلام علماء المسلمين على ان الارض كروية، لو احنا خدنا كلام العلماء دول هنلاقي ان احنا طلعنا بكام نموذج للارض، وانهي نموذج من دول احنا ممكن نعتمده؟ هل العنبة الطافية على سطح الماء، ولا الكون الكروي والعرش الكروي والعرش اللي هو جرم اصلا في السماء، ولا نعتمد شكل هندسي جديد اللي هي كرة ليها اسطح، لو حد يعرف يرسمها يبقى يرسمها، ولا النموذج اللي هو بيحيطه النار من جميع الاتجاهات، ولا نعتمد النماذج دي كلها في ان الارض ثابتة؟ انهي نموذج منهم نقدر نعتمده ويكون هو ده الشكل اللي قاله القرآن؟ ولا هيجي واحد كروي في الاخر خالص بعد كل ده يقول اصل هم ما كانش عندهم علم، ويجي ينرفزك في الاخر بعد ما استشهد بيهم وطلع عينك في تفنيد كلامهم، يجي يقولك هم ما عندهمش علم اصلا، وتلاقيه راح واخد كل كلامهم ده ورميه في الزبالة، وواخد كلام وكالة ناسا اللي هي تابعة لايه؟ التابعة للماسونية. سلام.